سلام عليكم. جايب لك بقى النهارده حته دين انمي، انما ايه في البرفكتو منه خيال مش هتشوفه غير عندنا. مش هطول عليك بقى، لو متحمس للحكايه اتفضل معايا. ده هو كوناي، ولد ياباني عايش لوحده في اليابان الحديثة. اوضته كلها فوضى، مليانة ازايز ومجلات لزجة فيها صور، استغفر الله العظيم يا رب. يومه كله بيقضيه انه بيلعب لعب اونلاين، وفي اللعبة دي بيبقى هو اقوى لاعب، ومصمم شخصيته على انها تبقى زعيم المافيا. لكنه في ليلة من الليالي خرج من اللعبة دي وجرب ينام، لكن فجأة ظهر قدامه نور قوي واتنقل لعالم تاني خالص. وبمجرد ما بيفتح عينيه بيلاقي نفسه في مكان كله خضرة، وعرف على طول ان هو في مكان مش على كوكب الارض. وعلى طول بيلاحظ انه لابس لبس غريب، بدلة غريبة وجزمة مختلفة مش بتاعته، حتى صوته كمان حس انه متغير. فجري على المية عشان يبص فيها، لقى وشه شبه وش زعيم المافيا اللي هو كان بيلعب بيه في اللعبة بتاعته. اتخض جامد من شكله الجديد، مع ان انا شايف ان شكله الجديد احلى بكتير من القديم اللي كان زي الزفت. بدأ يفكر كده ويربط الخيوط ببعضها، واستغرب وقعد يفكر هل هو فعلا اتنقل للعبة بتاعته. جرب يستخدم صلاحيات الادمن ولقى انها شغال، حاول يلاقي طريقة بسرعة انه يرجع بقى للعالم الحقيقي بس ما عرفش. فقرر يولع سيجارة عشان يبدأ يفكر على رواق، وقعد يفكر ازاي يهرب من العالم ده. وساعتها بس ندم ان كان بيشتري مانجا دي اسمها دوجينشي، مانجا اباحية حقيرة، وقال في نفسه انه كان لازم يجيب مانجا ايشيكاي عشان يعرف يتصرف في الموقف ده. واول ما بيبص وراه بيلاقي بنت بس كانت مصابة جامد، فسألها انت كويسة؟ قالت له ان هو لازم يجري بسرعة لو عايز يعيش. البنت دي بان عليها انها مجنونة سيكا، بس مش زي صاحبتك يا صديقي ما تخافش، البنت دي مش خطيرة خالص، هي كانت بتحذره عشان في وحش جاي عليهم. وفجأة بينزل وحش عملاق قدامهم من السماء، فبيسأل كوناي البنت دي هو الوحش ده بتاعك؟ قالت له لا، الوحش ده قوي جدا ولازم نهرب من هنا بسرعة. الوحش بان عليه انه زعلان قوي عشان كوناي قال عليه انه وحش قبيح، فقرر يعبر عن غضبه ده بالعنف، فبدأ يضرب كوناي بمخالبه الكبيرة. بس كوناي قدر ان هو يتصدى للضربة دي، بس الجرح جرح صغير في وشه اللي على طول فتح المعطف بتاعه وكشف عن جسمه، وده خلى الوحش ينفجر في السماء زي الالعاب النارية. بعدين بدأ يشك كوناي انه فعلا مش في اللعبة بتاعته، لانه عارف اللعبة دي كويس وان الوحش ده عمره ما كان فيها ولا البنت دي هو اول مرة يشوفهم، لانه من كتر ما لعب اللعبة بقى عارف كل حاجة فيها، بقى عارف طريقها اكتر من طريق الحمام بتاع بيتهم. البنت بدأت تخاف منه وسألته يا ريت ما تاكلنيش، فقال لها لا انا مش جعان دلوقتي. البنت كانت مندهشة جدا من قوته، وقالت له ان لازم يكون هو سيد الشياطين، لان الاساطير بتقول ان ملاك بس او سيد الشياطين بس اللي عنده القوة دي. سألها طب ليه ما بقاش ملاك؟ قالت له لا عشان انت مش ابيض كفاية، وده يبدو عليه ان هو تعليق عنصري يا صديقي، بس اتضح انها بتتكلم عن لون لبسه مش بشرته الحمد لله. بعدين كملت كلامها وعرفت نفسها انها ريم، بنت فقيرة يتيمة من قرية قريبة من هنا، وشغلانتها عبارة انها بتجمع الزبالة وبتنظف الحمامات العامة، وعشان كده اهل القرية بيكرهوها وبيفتكروا انها مش نظيفة وما بيقربوش منها خالص، وبيقولوا لها على طول ان انت عيلة منتنة وبيعزلوها تماما. وده الامر اللي بيوجعها جدا لانها نفسها تعيش حياة عادية من غير ما حد يتدخل فيها او يضايقها. وبتقول له ان الوحش ده بدأ يهاجم قراهم من فترة قريبة، وكل مرة بيطلب منهم تضحية بشرية، والمرة دي اهل القرية اختاروها عشان تكون التضحية لانهم شايفين ان حياتها ملهاش اي 30 لازمة. بعدين سألها كوناي لو تعرف بلد اسمها اليابان، قالت له لا ولا سمعت عنها قبل كده. بعدين سألها عن المكان اللي هم فيه، قالت له ان احنا في مملكة مقدسة اسمها الشيروبيم اللي بتتحكم فيها الكنيسة، يعني حاجة كده شبه امريكا بس من غير اطلاق نار في المدارس. البنت ما كانتش نضيفة خالص، وكوناي بدأ يلاحظ الامر ده، فقال لها روحي استحمي في البحيرة القريبة دي وانا هستناكي بعيد. فرحت جدا انها اخيرا تستحمى. بعد كده خرجت من البحيرة بعد ما استحمت ونطفت الحمد لله. سألها لو تعرف مكان الوحش ده، قالت له انه المفروض كان مسجون في مكان اسمه ضريح الامنيات، بس اتفك سجنه لسبب انا مش عارفاه. سألها لو تقدر توديه هناك، قالت له ايوه، بس لاحظ ان رجلها مجروحة، فاقترح عليها انه يشيلها على ظهره عشان اصابتها. البنت الغلبانه بدات تعيط لان عمرها ما شافت حد بيعملها كده. قالت له انها مجرد بنت بتكنس الزباله وبتنظف الحمامات، ليه بيعملها كده؟ قال لها ان كل الناس دورها مهم في المجتمع، مثالي قوي. ثم بعد ذلك فتح دفتر ووراه لها، سالها لو بتعرف تقرا اللي هو كتبه ده، قالت له انت خطك وحش قوي، بس عرفت تقرا فعلا، وهو استغرب ازاي اللغه واحده لو العالم مختلف. سالها كوناي عن تفاصيل المكان اللي رايحين له ده، قالت له انها مش فاكره كتير، بس ضريح الامنيات ده مكان مقدس ولو وصلت لجوه هتتحقق امنيتك. شم ريحه معفنه كده جايه من جوه بمجرد ما وصلوا لهناك، فقال لي ريم استني بره وانا هدخل اشوف في ايه جوه في الكهف. وبمجرد ما وصل جوه لقى جثث كتير على الارض، وفي الاخر لقى عرش كبير عليه تمثال ست عجوزه شبه الساحرات. الست صحيت وقالت له ما تخافش انا شكلي كده بس عشان مش حاطه ميك اب. وبعدين قالت له انت سيد الشياطين، واتلخبط جدا لانه ما كانش شايف نفسه كده، وكان على طول فاكر ان هو زعيم مافيا. بس بدات تتكلم معاه وقالت له انها حققت امنيات ناس كتير، ودي هتبقى اخر امنيه قبل ما تختفي للاسف.
للابد. قال لها بس اسكتي شويه واشرحي لي ليه انا هنا، وهل انت اللي استدعيتيني؟ فعلى طول ردت عليه وقالت له ان الرجاله الميتين اللي جنبهم دول هم اللي طلبوا استدعاء سيد الشياطين وهي نفذت امنياتهم. فسالها لو هي اللي سابت الوحش يهرب، قالت له لا، لما الرجاله دي استدعته الوحش هرب لوحده وقتلهم وبعدين رايح يضايق القرويين. فقالت له يطلب امنيه بسرعه. قال لها رجعيني حالا للعالم بتاعي. قالت له مش هقدر، وبدات تتحلل لتراب، لكنها قبل ما تختفي ادت له خاتم اتعلق في صباعه. خرج بره لقى البنت الرخيصه دي مستنياه، مشي قدامها وهي وراه. سالها لو في مدينه كبيره قريبه من هنا، فقالت له ايوه في، وطلب منها ترسم له خريطه عشان يروح هناك، لكنها حست بحزن وسالته لو عايزها تسيبه. بص لها مستغرب وسالها لو هي عايزه تيجي معاه، ففرحت جدا وقالت له لو ما عندوش مانع لانها مطروده من القريه وملهاش اي مكان تروحه. فقال لها لو ما عندكيش اي مشكله انا موافق تيجي معايا، لان اي حد من العالم ده هيكون مفيد ليا في الرحله. ففرحت قوي وطلبت منه ان هم يرجعوا القريه عشان تجيب حاجتها من هناك. وافق وشال على ظهره وجري بيها على القريه. وهم في الطريق بدات تحكي له، قالت له ان القريه اتلعنت من الوحش ومفيش ميه خالص، والارض الزراعيه بقت قاحله والتربه بقت سامه. بعد كده وصلوا عند سور كبير، قالت له ان القريه جوه. دخلوا ونزلت من على ظهره وراحت تجيب حاجتها من البيت، بس فجاه شباب كتير حوطوها. كوناي عمل واحده اديوس واختفى، بس هو تواصل معاها وقال لها ما تخافش انا موجود. بس الشباب دول بداوا يهزقوها ويقولوا لها انها ما كانش لازم ترجع، وانها بنت مش نظيفه وكان لازم يتضحى بيها للوحش لانها ما تستاهلش تعيش. وكل ده لحد ما كوناي زهق وقرر ان كده كفايه. قام ظهر قدامهم وصد هجومهم، واتخضوا لما شافوه في الاول وفكروه تبع الوحش، بس واحد منهم عرفه وعرف ان هو سيد الشياطين، وقرر ان هو يستخدم صلاحياته عشان يعجب بنت صغيره. رمى سكين على واحد منهم والسكينه اتشبطت في الحيطه والبيت كله ولع نار. فشال على ظهره وجري بيها من القريه، وقال لها ان الفلاحون دول بيحبوا الدفه فانا قررت ادفيهم شويه. بعد كده خرج هما الاتنين على صحراء ووقفوا يستريحوا شويه لانهم مش هيعرفوا يكملوا الرحله بالليل. فنزلها على الارض واستخدم صلاحياته كزعيم مافيا، وطلع علبتين صغيرين من جيبه وجمعهم سوا عشان يعمل لهم بيت صغير كده او كوخ يقعدوا فيه. ريم اتفاجئت قوي بالخدعه السحريه دي وسالته ازاي عمل كده. قال لها انه جامد فشخ ويعرف يعمل اي حاجه، بس البنت كانت لسه خايفه من الكوخ الغريب ده، فطمنها وقال لها ان ده معمول من حديد عسكري ويقدر يصد صواريخ حتى لو جايه من روسيا، وده الشيء اللي هداها خالص لان كله عارف ان صواريخ روسيا جامده جدا. فدخلوا هما الاتنين الكوخ وهو عمل لها حمام صغير كده ركبه مؤقتا عشان البنت تستحمى بميه سخنه. بعد ما خرجت من الحمام وعدها انه هيعمل لها جاكوزي كبير في يوم من الايام، مع انها مش فاهمه يعني ايه جاكوزي ده. فرحت انه عايز يعمل لها اي حاجه. صحيوا تاني يوم وقرروا ان هم يكملوا سفر للمدينه، وفي الطريق لاحظ ان في لصوص متخبيين في الجبال جنبهم بيصوبوا عليهم بالسهام. فتنهد وقال ان اللصوص دول الليفل بتاعهم تعبان جدا، ولو فكروا يهجموا عليه هيموتوا على طول لان هجومه التلقائي ودفاعه شغالين. فنزلها من على ظهره وشال المهارات بتاعته دي مؤقتا، وفجأة السهام طارت عليه وخوفت ريم، بس السهام دي ملهاش اي لازمه قدامه. دفاعه التلقائي اشتغل وصد كل حاجه والسهام كلها وقعت على الارض. فقعد يزعق فيهم عشان يظهروا نفسهم لانه عارف هم فين، عشان فجأة ينزل عليه جيش من اللصوص من الصخور وحوطوه. فزعيمهم دخل عليه وقال له انه قوي، بس لما كوناي شافه افتكروا مديره في الشغل وبدأ يعتذر له انه ما راحش الشغل النهارده. بعد كده واحد من اللصوص حاول يهاجمه لكن كوناي لف ونفضه بعيد، فخوف الباقيين وقال لهم يخلصوا لانهم ما يستاهلوش ان هو يتخانق معاهم. بس فجأة ظهرت لمعة كبيرة في السماء، وبنت شبه بنات التيك توك استخدمت سحرها وهزمت كل اللصوص في ثانية، وكوناي وقف قدام ريم عشان يحميها. البنت دي كانت قوية، شكلها يدي 16 سنة زي انفلونسر بتفكر نفسها حاجة كبيرة، وبدأت انها تديله درس في الاخلاق وبتقوله ان لازم يكون اقوى شوية من اللصوص عشان يقدر يستحمل الهجوم بتاعهم. عرفت نفسها انها لونا، وكوناي بدأ يتريق على اسمها وقال لها ان اسمك عبيط قوي. فاتجننت وبعدت حراسها يقبضوا عليه. هجموا عليه كلهم مرة واحدة بس دفاعه التلقائي صد كل هجماتهم، فمسك رماحهم ورماها بعيد ومشي ناحيتها وهو بينفض اي حد يشوفه في طريقه. فخافت قوي لونا، وصل لها وهي رافعه ايديها وشالها وضربها على الواد. بقى شيطان كامل، قعد يضربها لحد ما ادت له كل فلوسها عشان يسيبها. اخدهم ومشي مع ريم وكملوا رحلتهم عادي. بيوصل المدينه اللي كانت زحمه وصوتها عالي، وبيقرر يصرف فلوس لونا على حاجات تافهه عشان يفهم نظام الفلوس عند الناس دي هنا بيعمل ايه، وبيشوف لو يقدر يشتري بيه عبد يشتغل عنده ولا حاجه. فراح لواحد بيبيع لحمه وطلب سيخين لحمه،
ريم لقيتها لذيذة قوي، بس كانت مرددة تاكلها لأنها حاسس إنها ما تستاهلش. يخرب بيت احتقار الذات يا ستي. بعدين وداها فندق وطلب من الريسبشن أغلى أوضة، قالوا له بجولد كوين واحد في الليل، غالية قوي. فريم كده بصت وقالت لهم لورد الشياطين، فخوفت الريسبشن اللي حس إنه شاف شبح. فكوناي حب يتوه وقال لهم إنه لقب ده أصحابه ادوهوله وهو صغير، وخد على جنب كده وقال لها ما تقوليش كده قدام الناس. قال لها قولي لي أخويا الكبير أو أبويا. سألته لو ينفع تقول له دادي، رفض وقال لها إن هو بيحب الستات الكبيرة. فدخلوا الأوضة وريم كانت مبسوطة قوي وبتتنطط لأنها ما شافتش أوضة فخمة كده قبل كده، ولاحظ إن عندها هدوم معفنة، فقرر يوديها بوتيك عشان يجيب لها فساتين جديدة. وصلوا المحل وقابلوا راجل كتكوت كده. كوناي بدأ يشك في ميوله، قال له عايز هدوم حلوة لبنتي. لما الراجل سأله معاك كام، كوناي طلع أكبر جولد كوين معاه من شنطته، فكل اللي في المحل اندهشوا على طول، والراجل كان مستعد يبيع أمه عشان الفلوس دي. قاست ريم الفستان وخرجت وبقت شبه الأميرة. الراجل سأله لو عايز حاجة تانية، كوناي طلب كل الفساتين اللي تنفع تلبسها. بعدها راحوا على مطعم فخم عشان ياكلوا. ريم كانت متوترة جدا وسألها في ايه، قالت له كل ده زي الحلم وانها ما تستاهلش. هي فعلا ما تستاهلش يا صديقي الاوتاكو، كلهم ما يستاهلوش صدقني. وهم بياكلوا لونا دخلت المطعم عليهم زي المجنونة وندهت عليه سيد الشياطين، الامر اللي لفت انتباه كل اللي كانوا موجودين لانهم كانوا مهتمين بيه اصلا بسبب كل الحاجات اللي اشتراها الغالية دي في المحل. وعلشان يهدي الموقف عرض عليها انها تقعد معاه، بس هي فضلت تتصرف زي الاخت الصغيره المزعجه، عارفينهم دول. بصلها بعينيه وقال لها لو ما سمعتيش كلامي هتتعاقبي تاني. فخافت وقعدت وطلب لها اكل وقال لها كلي. فبعد الاكل قام وقال للكل اسف على الدوشه دي ووزع عليهم عصير مجاني كاعتذار. وهم راجعين الفندق ريم سالته ليه بيعامل لونا وحش كده وهو طيب معاها هي، مع انها من طبقه واطيه ولونا من طبقه بنت ناس. فرد عليها وقال لها ان هو مع روسيا الام وبيحب يسقط الراسماليه بتحطيم عجلات المجتمع الارستقراطي. اراهنك لو فهمت حاجه. فما فهمتش اي حاجه من كلام، ولا انا كمان ولا انت، ومحدش فهم، بس كفايه انه سكتها. فشالها ورجع بيها على الفندق، وهو بيجهز نفسه عشان ينام حد خبط على الباب. قال لها ارجعي وشك بيضايقني، بس قالت له انها مفلسه وده مش وقت التنمر، انت خدت كل فلوسي وانا عايزه اي حاجه اعيش بيها. فقال لها تروح تقعد مع جنودها وتنام في خيامهم. قالت له انها رجعت لهم بس اتكسفت. فقال لها خدي الكيس خلاص صعبت عليا، بس سالته لو ينفع تقعد معاهم، رفض. بس ريم قالت له يبقى طيب شويه، فوافق يسيبها. تاني يوم قعد في الصالون وسال لونا تحكي له عن تاريخ المدينه دي. قالت له ان المدينه دي كانت جزء من اقدس حضاره بناها كائن عظيم مدفون في ضريح الامنيات، لكن بعد فتره المدينه دي خربت على الاخر، ودلوقتي بيعملوا كل حاجه عشان ما تخربش تاني. فزهق كوناي وقال لها خلاص ماشي، كلامك ده كله هبل ومش داخل دماغي، انا خارج بره عشان اجيب اي فلوس. فوصل عند دكان قديم وبدا يتكلم مع صاحبه بثقه زي ما يكون هو حد من عيله كبيره، ونجح في كده. وقال له ان عنده حاجات قديمه غاليه جدا، اي حد في المدينه دي يبيع ابوه عشان يشتريها. فصاحب الدكان اتشد وساله يوريه اي حاجه من اللي معاه. كوناي طلع حاجه طين كده معموله على شكل تور من جيبه، حاجه هو عملها بنفسه بمهاراته الخاصه، لان فن الخبيز لسه محدش اكتشفه هنا تقريبا. فالراجل ساله البتاعه دي بكام. كوناي قال له ده رمز لصداقتنا لانه عايز علاقه طويله ومفيده معاه. صاحب الدكان اتفاجئ، بس قبل ما كوناي يمشي افتكر انهم مفلسين، فرجع وقال له ان خسر كل فلوسه في حادثه وعايز فلوس بسيطه للسور ده. ساله بكام، قال له جولد كوين عملاق. وصاحب المحل اتخض بس وافق مع ان دي اكبر عمله عندهم. كوناي قال له التور ده غالي قوي، ما بيعوش اقل من 5 جولد كوين عملاق. خرج من عنده وهو لعبه صح، احسن من اي نصاب شفته في حياتك. بعد كده رجع على الفندق وسمع دوشه بره. بعد كده سمع حد بينادي على لونا وافتكر انها عملت حاجه غلط وهو مش موجود. استخبى في زاويه كده وبدا بيبص، لقى رجاله كتير وبنت. البنت دي زعقت جامد للونا اللي طلعت تجري عليها في الفندق، بدات تعنفها عشان خرجت لوحدها تدور على سيد الشياطين. لونا حاولت تقول لها وتقنعها انها فعلا لقيته، بس اختها سكتتها وقالت لها تبطل هبل. وقبل ما يكملوا كلامهم رجاله مقنعين طلعوا من الزحمه وحوطوهم من كل جانب وبداوا يهجموا عليهم بنار وسحر. بس البنت اللي هي غالبا اخت لونا دي طلعت سيف عملاق وتصدت كل حاجه، طلعته من مكان غريب قوي. بس البنت طلعت سيف عملاق من طاسه وصدت كل الهجمات. كوناي بص من بعيد وقرر يفضل متفرج، وافتكر انه شاف الرجاله المقنعين دول قبل كده في ضريح الامنيات وكانوا جثث. شويه من الرجاله المقنعين دول نطوا على الملكه، بس هي قتلتهم بضربه سيف واحده، ولونا استخدمت سحرها عشان تخلص على الباقي. بس فجاه واحد من المقنعين دول طلع من الزحمه وفتح صندوق طلعت منه ماده سودا بدات تنتشر في الارض. والملكه قالت للكل يجروا من الماده السودا دي، بس ما قدروش يهربوا في الوقت المناسب. الماده غطتهم وخلتهم عاجزين ووقعوا على الارض. المقنعين طلعوا اقواس وسهام وبداوا يضربوا في البنات، بس راجل ضخم وقف قدامهم وصد كل السهام دي واتجرح. وساعتها كوناي قرر انه لازم يتدخل دلوقتي، يحاول يعمل اي حاجه، بس الخاتم اللي اديتهوله الست الساحره بدا يتعطل
عطل، وقع على الارض وما بقاش قادر يتحرك. حاول يقوم كذا مرة بس ما قدرش، فقرر يستخدم صلاحياته كادمن عشان يشوف فيه ايه، لكنه ما قدرش يعمل اي حاجة غير انه يغير شخصيته من اعدادات الادمن، فده اللي عمله لان ما كانش عنده اي خيار تاني. وفجأة نور كبير غطى المكان عمل كل، ولما اختفى طلع شاب وسيم بشعر فضي وجاكيت رايق، عشان نعرف ان شخصية كوناي اتغيرت من جنتلمان لشاب متمرد ومغرور. بص على البنات اللي واقعين على الارض وقعد يزعق للمقنعين لانهم بيحاولوا يؤذوا الستات والاطفال، بس المقنعين شافوه شاب كتكوت خالص وقرروا ان هم يهجموا عليه، لكنه وقف واثق من نفسه وضربهم كلهم بلكمة واحدة. اللي معاه الصندوق حاول يحمس الباقيين عشان يهجموا، بس في ثانية كوناي ظهر قدامه وضربه، اداله واحدة ابر كات خلاه يطير في الجو. المقنعين اتجمدوا في مكانهم من الخوف، بس هو قرر ان ده كفاية وبدأ يستخدم تقنيته الاولى لكمة المميتة. ضرب بسرعة البرق وبعدين استخدم تقنيته التانية عشان يهجم على عدد كبير مرة واحدة. بدأوا يجروا من الخوف بس قرر يجري وراهم واستخدم تقنيته التالتة. ضرب الارض بقوة خلت شقوق تطلع منها تنين قضى على الباقي. بعدين لف وراح للبنات وسألهم لو كانوا كويسين. الملكة اتكسفت لان المفروض محدش يسألها السؤال ده، لان الاعداء المفروض يكونوا خايفين منها لانها في الطبيعي قوية جدا. فردت عليه بشوية خجل كده انها كويسة وسألته اسمك ايه، قال لها انه بيتقاله من صحابه كرينجلر، وقال لها لو حد ضايقها بعد كده تبلغه. بعدين كرينجلر دخل مكان ضلمة ورجع كوناي تاني، وساعتها قربت البنت الرخيصة منه وسألته لو كويس. رجع لهدوء وقال لها انه تمام وقرر ان هم يرجعوا الفندق. بالليل قابل لونا وسألها فين الحرس بتوعها، قالت له انها رجعتهم البيت لانها شايفة ان هو اللي يحميها. فتعصب جدا وبص لها بغضب وقال لها بقول لك يا بنت انت انا مش الحارس بتاعك. بس لونا ردت عليه وقالت له انه اخد جولد كوين عملاق من شنطتها وده يكفي انه يشتري حارس يخدمها طول عمره. فاتكسف وسكت مؤقتا. كملوا سفر، بس كوناي شاف ان لبس لونا فخم قوي والناس هتعرف انها من عيلة ملكية وممكن يهجموا عليهم، فوقف العربية واداها فستان عادي وقال لها تلبسه، وخرج بره عشان يولع سيجارة. وهو بيدخن بيفكر ازاي اهله ما حبوهوش، لكن فجأة السواق قطع تفكيره العميق وصرخ ان في حاجة جاية من بعيد. عشان يبص لقى سحابة تراب كبيرة وبنت جاية من بعيد وبيجري وراها شوية كلاب، وافتكر ان دي فرصته عشان يوري قوته ويبقى مشهور في العالم ده. بس لاحظ ان عدد الحيوانات بيزيد، بقى زي تسونامي من الذئاب جاي عليه. البنات صرخوا عليه ان هو لازم يجري، خاف بس حاول يهدي نفسه ويقنع نفسه ان حجزه هيحميه وما يقدروش يعملوا له اي حاجة. خد نفس عميق. لونا وريم بصوا من الشباك، قال لهم ما تقلقوش وادخلوا جوه. راجل يلا. وفجأة لقى نفسه واقف قدام يجي 1000 وحش. واحد هجم عليه بس حجزه صد الهجوم وده اداله ثقة. رجع يدخن تاني ولا كأن اي حاجة حصلت. طلع سكاكين من جيبه وضرب بيها الوحوش، قتل كتير منهم وبعدين عمل زي عاصفة رملية عامتهم شوية. بعد كده قرر انه يشن هجومه الاخير، عاصفة سحرية دمرتهم كلهم. بعدين لف بكل رجولة وذكورية وروشنة وقال للبنات انهم لازم يبقوا حذرين بعد كده وما يدخلوش حد في مشاكلهم. مشوا تاني في الصحراء، بس بعد شوية وقفوا عشان يسقوا الخيل. لاحظ ان قتل الوحوش اداله نقاط كتير ودلوقتي يقدر يستدعي واحد من رجالته في اللعبة، وده فرحه قوي لان كلهم اقوياء جدا. قعد يفكر يا ترى استدعي مين، يا ترى استدعي مين من الستة اللي في اللعبة. وبعد تفكير عميق استدعى حد اسمه انتي، دكتورة سادية وعالمة، لان حس ان دفاعهم ضد السحر ضعيف ومفيش طريقة يتعاملوا بيها مع الجروح، فاستدعاها قدامه. وكانت بالظبط نوعه المفضل مع شوية جنان. اتفاجئ انه شاف شخصية من اللعبة بقت حقيقة قدامه، بس رجع لهدوءه ووقاره وسألها لو تعرفه. فقالت له مفيش وقت للأسئلة الغبية دي، وسألته لو هم في عالم مختلف. شرح لها اللي يعرفه وهي فهمت بسرعة. قال لها انه لازم يقوي دفاعاتهم، فقالت له يرجع معملها العملاق، بس هو رفض وقال لها ما ينفعش نبني معمل هنا لان ده هيجيب لنا المشاكل. بعد شوية طلب منها تبص على رجل ريم المجروحة، قعدتها وغيرت صوابعها الادوات، حاجة تخض مش كده، وحقنتها بحقنة وده نظف الجرح ومحى الندبة. بعدين قال لريم تقوم تشوف لو في اي ألم. اتفاجئت وفرحت انها بقت تمشي عادي وبدأت تجري. بعد كده العربية اتحركت تاني، هما بيستمتعوا بالمناظر بره. وصلوا ارض صغيرة تحت سيطرة لونا. بعدين قالت لهم ان دي قريتها، وبعدين صححت كلامها وقالت لها لا ده اقليمها. وقفوا العربية ومشوا للقرية، ولو فعلا ان كل حاجة قاحلة وشكل المكان محروم من المية من زمان. فسأل لونا لو بتاخد بالها من القرية دي اصلا. قالت له دي مش مسؤوليتي ان انا اشوف الفلاحين المعفنين. يا بنت الكلب يا نرجسية. وقالت له ان المنطقة دي الكنيسة هي اللي بتديرها في الحقيقة، وان اتقال لها ان ده مش شغلها. ففهم على طول انها ما تعرفش تدير اقليم وبتنصب عليها من الكنيسة. ففكر وشاف ان لو ده استمر القرويين اكيد هيعملوا ثورة ضدها وهيضربوها. ففكر وشاف ان كده الكنيسة بتستخدم لونا كدمية عشان تفرض ارادتها. قال ده حلو قوي، يعني كده
اقدر استخدم القرية دي لمصلحتي. فراح للونا وقال لها عايز حتة من القرية دي لنفسي عشان افتح فيها مستشفى، ومعانا هنا دكتورة معجزة، وكمان بيخطط يفتح منتجع ينابيع سخنة جنب المستشفى لان الكل بيحب الينابيع السخنة، ولو فتح الاتنين مع بعض هتجيب ضعف الارباح. بعد كده بنلاقي واحد من رجالة الكنيسة راح عند لونا ورحب بيها في القرية، بس لاحظ كوناي جنبها واتخض لان شاف بوسترات مكتوب فيها اسمه. بس لونا قالت له ما تقلقش، هي مسيطرة على سيد الشياطين دلوقتي وهو بيسمع كلامها. فطلع سيجارة عشان يستمر في مسلسل تدمير صحته، وقال للراجل انا مش مهتم بالكنيسة لاني يهودي، وقال له اجري قول للكنيسة ان من النهاردة لونا هي اللي بتتحكم في القرية كلها ومحدش يتدخل في شؤونها. فالراجل قلق وقال له انه لازم يتكلم مع رؤسائه، بس كوناي قال له انا كنت فاكر ان لونا هي صاحبة الارض، ولا انت عايز تقول ان الكنيسة هي اللي مسيطرة مش الاميرة؟ فعلى طول الراجل تراجع عن كلامه وقال له طبعا لونا هي صاحبة الارض، وغير الموضوع. لونا النرجسية المادية سألت كوناي لو اللي بيعمله ده هيفيد القرية ويزود الضرايب اللي بتاخدها منها، فكوناي رد عليها وقال هيزود حاجتين، هيساعد القرية وهيزود لك الضرايب. وهما بيتمشوا في الحقل لقوا مليان ناس ارانب. سأل لونا عنهم، قالت له انهم كانوا عايشين في المدينة الرئيسية قبل كده، بس لما الامبراطورية المقدسة بقت تحت سيطرة الكنيسة حصل تفرقة بين الاجناس وبقى في كره لاي جنس غير البشر، والارانب دول اتطردوا من المدينة وقرروا يعملوا ملجأ ويعيشوا فيه مع بعض. بعد ما تمشوا شوية في القرية 2 بنات ارانب قربوا منهم وحكوا مشاكلهم عن نقص المية في القرية اللي خلى المحصول كله يبوظ. فسأل كوناي لونا ليه ما اتدخلتش لما عرفت ان ناسها في مشكلة. قالت له انهم قالوا لها ما تتدخلش في مشاكل الفلاحين. وصل عند بير المية وقال للبنت اللي معاه تدخل تشوف هل البير جاف ولا لا، وفعلا قالت له البير جاف وده شيء مقلق جدا. قعد يفكر بعد كده لاحظ ان عنده نقاط كتير يقدر يعمل بيها بقرة سحرية تجيب مية كل مرة مهما كان حال البير، وبالفعل فعل النقاط دي وطلع بقرة وركبها على البير. الكل اتلخبط مش فاهمين ليه واحد عاقل يحط بقرة على بير جاف، بس كوناي كان واثق من نفسه وركبها. بعد كده لونا سألته، تجاهل السؤال وقال لها ان دي بقرة خاصة بتجيب مية مهما كان، وعشان يثبت كلامه بعت البنت الرخيصة اللي معاه تجيب مية من البير. ريم فرحت وجريت لقت في مية في الجردل، وبنات الارانب فرحوا قوي لما شافوا المية النضيفة دي. كوناي نزل يشرب من المية لقاها نضيفة وآمنة تماما، فكله سأله انت جبت البقرة دي منين؟ قال لهم انها من بلد بعيدة قوي وفيها سحر، بس حذرهم انها حاجة غالية جدا ولو حد في القرية عرف عنها ممكن تحصل حروب عليها، وده خوف بنات الارانب ووعدوه انهم مش هيقولوا لحد بره القرية. بعدين طلع كوناي كيس سماد كبير اداه لبنات الارانب اللي فرحوا قوي بسماد عالي الجودة زي ده. لونا سألته ليه بيعمل كل ده لقريتها؟ قال لها عايز يوظف البنات دول وناس من القرية عشان لما يفتح المستشفى والينابيع السخنة يكون عنده عمال يكفوا يديروا المكان. ظبط كل حاجة وخلص وقال للفلاحين انه هيرجع تاني، وركب عربيته ومشي مع الغروب. كده الانمي خلص. يا رب يكون الفيديو عجبكم، يا ريت تعملوا لايك وسبسكرايب، واشوفكم في فيديو تاني. يلا سلام.